إلى الرأي العام العالمي والإنسانية جمعاء. منذ 27 عاماً يحتجز القائد والمفكر عبد الله أوجلان في ظروف قاسية وعزلة تامة، مما يهدد مستقبل السلام والاستقرار في المنطقة. وإننا كنساء منطقة الحسكة نرى بأن إطلاق سراحه الجسدي ليست مجرد قضية إنسانية، بل ضرورة سياسية وتاريخية لفتح آفاق جديدة لحل النزاعات وتحقيق العدالة. لقد حول القائد أوبو سنوات أسره إلى منبع الفكر، وأصبح مانيفستو العصر الذي يسترشد به المضطهدون والشعوب التواقة للحرية. كما أن فكره حول النضال نحو مجتمع ديمقراطي يضمن حقوق جميع المكونات ويحترم التنوع. إن الحرية الجسدية للقائد ليس مجرد مطلب لحزب أو فصيل، بل هو مطلب أجندة نضالية وهدف رئيسي لحل القضية الكردية وجميع القضايا العالقة في الشرق الأوسط. كما أننا نؤكد بأنه لا سلام دائم ولا حلول حقيقية يمكن أن تتحقق دون إطلاق سراحه، فهو صمام الأمان ومفتاح السلام. ونحن كدار المرأة ندعو كافة منظمات حقوق الإنسان والمنظمات الدولية والبرلمانات والمجتمع المدني والأحزاب السياسية للتحرك الفوري وتصعيد الحملة العالمية لدعم الحرية الجسدية للقائد، والضغط على الجهات المعنية لإنهاء عزلة إمرالي. إن إطلاق سراح القائد هو التزام أخلاقي وسياسي تجاه مستقبل شعوب المنطقة، ومسؤولية تاريخية تقع على عاتقنا جميعاً. فلنتحد من أجل العدالة، ولنطلق سراح القائد أوبو من أجل الحرية والديمقراطية والسلام للمجتمع. حياة بدون القائد، لا حياة بدون القائد، لا حياة بدون القائد، لا حياة بدون